هاي جايز، كيفكن؟ أنا اسمي خلود، عمري 25 سنة من لبنان، وهيدي قناتي على اليوتيوب. هلا هيدا أول فيديو لإلي، فكرت بكتير قصص فيني أعملها، بس قلت إنه في شغلة ممكن من خلالها أعرفكن عن حالي أكتر، عن شخصيتي، عن الأشياء اللي بحب أعملها، وليش عملت هيدي اليوتيوب شانل. شفت كتير فيديوهات مثل ويلكم تو ماي يوتيوب شانل، Q&A's، أسئلة وأجوبة، قلت ليش لا، فخلونا نبلش. شو بشتغل وشو طموحاتي لبعدين؟ انا بشتغل جرافيك ديزاينر، وفي كتير قصص بحب اعملها. بحب اني اطبخ كتير. كنت بيوم من الايام كنت بدي اعمل شيف، بس ما زبطت. حسيت انه خلص انه هيدا شيء فيني اعمله بحياتي اليوميه، يعني فيني اطبخ بحياتي اليوميه، فيني اعمل اي شيء بحبه كاكل ككل شيء، وخلي هيدا الشيء انه هوايه على جنب. وكمان كنت حابه اعمل فاشن ديزاين. ما زبطت معي كمان لانه الجامعه اللي انا كنت بدي ادرس فيها كانت كتير بعيده عني. بس انه اكيد ما رح انسى هذا الموضوع، واكيد رح فكر شي يوم من الايام اني اجيب مكانة خياطه، اتعلم السوينج، اتعلم مثلا على الباترون. بس انه شوي شوي. عيد ميلادي وبرجي. انا خلقت ب 12/9/1994، وبرجي العذراء. بس في قصة كتير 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 مهضومة، هي انه لما خلقت غلبتولي بالاي دي تاعيتي، حطوها 12/10. فاول مره حملت فيها اي دي طلعت قلت انه لاهلي انه التاريخ غلط، انه 12/10 مكتوب، وانا خلقانه ب 12/9. هيك كانوا قايلين لي، وكنا نحتفل فيه كل سنه ب 12/9. فكنا عم نعزل هيك بالبيت، ولقينا مذكرات جدي. فقلت هيك لدور على السنه اللي انا خلقت فيها، لشوف اذا انا خلقانه ب 12/10 او 12/9. فتت على المذكرات تاع 1994، وبين لي انه انا خلقانه ب 12/9/1994. وانا صراحه بجدي كتير بوسه، لانه هو مستحيل ينسى نهار ما يكتب فيه مذكراته كان. فرحت لعند بيي قلت له انه فينا نغير تاريخ الميلاد. قال لي ما بعرف، اذا بالدوائر الرسميه مكتوب 12/10 ما عادش فينا نغير. قلت له ليش ما فينا نغير؟ قال لي اذا بدنا نغير بدك ترفع علي دعوه لحتى نغير تاريخ الميلاد بالمحكمه. فانا قلت انه بلاها، يعني بدي اروح اخذ بيي على المحكمه، وفي 100,000 شغله بدها تصير. انه كل العالم تعرف انه انا خلقانه ب 12/9، وكل سنه بحتفل فيه 12/9. ف مرق الوقت وما عم نعمل شيء. شو رح تتضمن قناتي وعن شو؟ هلا انا كتير فكرت بكتير قصص شو فيني اعملها على القناه تاعيتي. في كتير اشياء بحب اعملها عن جد. يعني انا بحياتي الطبيعيه كتير بحب اعطي نصايح للناس. انه مثلا لنقول اجى حدا لعندي مثلا لابس شغله وقال لي انه شو رايك فيها. عندي شغله انه انا عندي شفافيه مش طبيعيه. بنسى انه هذا الشخص مثلا اذا اختي، بنسى انه بنت خالي، بنسى انه رفيقتي، بنسى انه ماي بيست فريند. بنسى كل هيدي الامور، ما بفكر فيها. بفكر انه انا الشخص هيدا واثق من رايي انا، ليش لحتى كذب عليه واقول له لا مثلا كتير حلو، هو ابدا مش حلو. فهي شغله مثلا فكرت فيها، انه ليش ما فيني مثلا اعطي نصايح عن الستايل، نصايح بالفاشن، نصايح مثلا كيف نعمل ميك ابنا كل يوم. هلا انا مثلا كتير بحب الموفيز، كتير بحب احضر افلام، مثلا نصايح عن شو افلام فيكم تحضروها على نتفليكس، على اشياء مش نتفليكس. انه هيك قصص. وكتير اشياء تانية. يعني هلا انا ما حابه كتير فوت بفروعه بهذا الموضوع، لانه بدي ركز على شيء واحد بالقناه تاعيتي، كرمال تنعرف انه قناتي عن هيدي الامور مش عن اشياء تانية. سو هيك قصص. تيبس، كل شيء تيبس، فاشن تيبس، ستايل تيبس، جوينج اوت تيبس. مثلا اذا بدكم تروحوا على شي مطعم فيني انصحكم على اي مطعم فيكم تروحوا، لانه صراحه كتير بحب الاكل. فيني ساعدكم تلاقوا محلات تياب. مثلا ليتس سي انا عايشه بالنبطيه بلبنان، يعني بجنوب لبنان. فيني مثلا اعطيكم نصايح وين تروحوا هون تلاقوا مثلا محلات تياب كتير مرتبه ومش كتير اكسبنسيف. يعني مثلا affordable choices. شو الاشياء المفضله اللي بحب اعملها باوقات فراغي؟ بحب اني اطبخ، بحب اعمل كيكس، بحب اعمل كتير قصص. مثلا امبارح انا واختي جربنا المكرونه لشي يمكن رابع مره، وصراحه ما بنيأس، يعني عن جد ما بنيأس. بحب احضر افلام، بحب اقرا قصص. مثلا بحب العب سبورت كتير، بس انه شغلت بشغل كتير. ان انا بشتغل 8 ساعات بالنهار، فاوقات ما بلحق. بس انه كنت كتير حب السبورت، يعني كنت حب الباسكتبول، كنت حب الفوليبول، كنت حب الهاندبول. بحب كتير التنس، بس انه لازم ارجع لهم يعني. ان شاء الله، ليش لا. بدك تكوني مشهورة شي يوم؟
هلا هي الفكره مش انه الشهره يعني، مش انه التارجت تبعي انه يي هاي خلود يي بعرفها من اليوتيوب، لا ابدا، هيدا مش طموحي ابدا، وابدا ما كان التارجت تبعي اني اكون فيمس. يعني انا اكثر شيء بحب اعمله هو اعمل شيء للناس. بدي الناس لما تطلع تحضرني تكون مرتاحة وتسألني أسئلة وجاوبها بكل صراحة، يعني بأكثر شفافية ممكنة، لأنه أنا هيدا الشيء ما حسيت فيه لما كنت صغيرة، وحتى لما كنت عم بكبر يعني ما حسيت إنه أنا مثلا بدي في عرس عم يرم من حتى. هل بلشت القناة كرمال المصاري؟ أكيد لا، أكيد مش هيدا طموحي، لأنه صراحة أنا بشتغل فبطلع مصاري، يعني مش هيدا الشيء اللي أنا عملت القناة كرماله. بس إنه if it's a bonus ليش لا، صراحة ليش بدي كذب عليكم يعني. بس إنه لا، أكيد مش هيدا طموحي، يعني أنا ما عملت اليوتيوب شانل لحتى طلع مصاري أبدا. أنت معودة تطلعي على الكاميرا؟ أبدا. المفروض انه انتم لاحظتوا هذا الشيء من هذا الفيديو، انه انا ابدا مش كتير comfortable على الكاميرا ابدا. اوكي، شي مرة التقيت بحدا مشهور؟ اكيد، يعني ما في حدا بالعالم التقى بحدا مشهور، لو مرة يعني لو مرة واحدة. بس في شخص انا التقيت فيه، وهو الشخص كنت من زمان بطمح اني التقى فيه. هو فاشن ديزاينر اسمه حسين بزازة. let's say 70% من الناس اللي ممكن يحضروني ممكن يكونوا بيعرفوه، لانه هيز ان اميزنج ديزاينر عن جد. هيز يعني خلص انا اي جاست كليكت، مثل كانه الاشياء اللي بيعملها بتمثلني. في مره كنت بالجامعه كان عندي كورس اسمه ستوري بوردينج، اكيد اللي بيدرسوا جرافيك ديزاين بيعرفوا شو هيدا الكورس. وهو انه مثلا you have to do like story thumbnail story boards، انه مثل قصه وبدك تكفيها بلايك بوكسز سمول بوكسز. كانت قصتي عن بنت هي عايشه بعالمها الخاص، يعني لانه هيدا الكورس هو شيء بخليني اعبر عن كل شيء بفكر فيه او كل شيء بشوفه بحياتي. حبيت اني ارسم شيء مثل ما انا بحس يعني. فالكاركتر رسمتها بنت شعرها هيك ملكلك كيرلي طويل، وعندها عين واحدة بالنص، يعني كانت هيك let's say وفي عين كبيرة بالنص. فأنا لما شفت هذا الدرس اللي حسين بزازة عامله اللي هو هارت بقلبه العين، ورحت على صفحته شفت قصص يعني بتعقد عن جد. it was really nice. فأنا قلت خلص هذا الإنسان لازم أشوفه يوم من الأيام. واكيد يعني طبعا عملت له فولو، على طول كنت اعمل له كومنت، على طول كنت اعمل له لايكس. I really supported him in every single way يعني possible. ففي مرة وصلنا دي ام من I think the team انه he's doing like a show like showcasing his new pieces وهيك، وعزمني على الايفنت. انه انا صراحة ما بعرف شو صار لي، لانه ما كنت متوقعة ابدا هذا الشيء. I really got the chance انه اخذ حدا معي، فاخذت معي اختي. it was an amazing day عن جد. انا ما بنسى هذا النهار ابدا ابدا ابدا، ما بنسى ابدا. ما بعرف اكيد يعني مش عم يحضرني يعني، بس انه if he was thank you thank you thank you thank you انك خليتني اروح على هيدا الايفنت، لانه it was amazing عن جد. اوكي، حاسه حالي من سو ايموشنال. خلونا نبلش غير سؤال. شي يوم بكيت انا عم بحضر موفي، وشو هو هيدا الموفي، وشو اخر موفي حضرته، وشو بحب موفيز. اوكي، سؤال طويل شوي بس انه خلونا نجاوب. هلا انا اخر موفي حضرته هو ليتل وومن، لازم تحضروه. it's an amazing movie عن جد. هلا انا اكيد بحب كتير افلام، مش حقلكم لا. في فيلم اسمه some kind of wonderful، انعمل بسنة 1987 I think. it was really old يعني، بس كتير حلو. انه it was a high school kind of movie يعني، بس كتير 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 حلو. حضروا اذا بتحبوا يعني، عن جد you're gonna enjoy it a lot، كتير رح تحبوه. هيدا واحد من الافلام اللي انا كتير بحبها. وبحب كتير احضر هاري بوتر. I'm a Potterhead of course. وصراحة يعني حافظة 3/4 السبيلز لهالدرجة. ايه، إذا بدي روح على أي مكان لوين بروح؟ البحر، المدينة، الجبل. هلا أنا ما كتير بحب البحر صراحة، يعني ما بحب الصيف عن جد. ما بحب الصيف، بحب الشتاء، بحب الثلج، بحب البرد. يعني ما بحب الشوب قد ما بحب البرد. لو نقول بدي اروح فاكيشن معينه بحب اروح على باريس، بحب اروح على لندن. صراحه اكثر مدينه حابه اروح عليها هي لندن، لانه بتضلها مغمه ليترلي. كل العالم بتقول لي هيدا الشيء، فكتير حابه اروح لهونيك. وكمان بحب اروح على نيويورك، بحب اروح على اسطنبول. رحت مرتين على اسطنبول، بس كتير حابه ارجع اروح لانه عن جد اتس ان اميزنج سيتي. شو كمان كتير، بس انه اهم شيء انه بحب اروح على المدينه اكثر من اي شيء ثاني يعني. شو بدلعوني كوكي. مش انه كوكي يعني KOKI، كوكي يعني كوكي بسكوته. ماما بالاحرى بتضلعني هيك يعني.
ما بعرف ليش صراحة، ما بعرف ابدا، بس انه هيك يعني. خلص ماما بتدلعني هيك والكل تعود على هذا الشيء، وخلص صاروا الكل يقولوا لي هيك يعني. وانا بحبه صراحة، اتس ريلي هيك كاتشي ومهضوم يعني، مش لا صح. ما بعرف شو رايكم. هل انت مدمنة على المشتريات؟ وكم شوز في عندك بخزانتك؟ ايه، انا كتير شابهالك لدرجة مش طبيعية، بس انه بحاول قد ما فيي اني ما تقل الدوز يعني. يعني مثلا let's say مثلا رايحة بدي اشتري شيء، مثلا ما بشتري شيء بلا طعمة، او ما بشتري شيء ما بدي اياه، وما بشتري شيء اكسترا. let's say مثلا رايحة اشتري سنيكرز مثلا، ما بروح بشتري سنيكرز ابيض اذا عندي سنيكرز ابيض. ما بروح مثلا بشتري جينز لون فاتح اذا عندي لون فاتح. بحب كل انواع الجينزات يعني. انا صراحه اذا بدي اروح اشتري تياب، اكثر شيء بفكر فيه هو الجينزات. عندي هوس بالجينزات، او ان شاء الله شي يوم اقدر اني فرجيكم كم جينز عندي، لانه عن جد رح تخوتوا. بس صراحه قد ما في عم حاول اني اوقف، بس ما بقدر، ما خلص ما بعرف. بس انه ايه يعني، بعتبر حالي اوكي شابهه لك، بس انه مش لدرجه انه خلص انه مهم كب الغزانه يعني. لا، انا ما عندي هي الشغله ابدا. كم شوز عندي بغزانتي؟ ما بعرف صراحة. عندي بوتس، عندي سلايدرز، عندي سليبرز، عندي ساندلز، عندي كل هالقصص. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ولنقول مثلا انه انا ما جاوبت على الاسئلة اللي انتم عم تحتاروني فكرتوا فيها. اذا عندكم اي سؤال او اي كومنت، لو شو ما كان نيجاتيف بوزيتيف، ما عندي مشكل. بليز حطوا يور كومنتس والاسئله بالكومنت سكشن تحت، وراح اجاوب على كل شيء. وسبسكرايب للشانل، وبليز فعلوا الجرس اذا بتحبوا تشوفوا الفيديوهات الجايه اللي حاعملها. رح اعمل كتير فيديوهات، وان شاء الله راح تنبسطوا منها، لانه راح اكون عم بعمل فيديوهات عن كتير اشياء بتحبوها. I promise. اوكي، ان شاء الله بنشوفكم بغير فيديو. باي باي، see you guys.